عليكم يا الاخوة الجزائريين. بغينا نهضروا على واحد الموضوع، وهو راني نشوف هكا في واحد الناس في اليوتيوب هكا يهضروا على سليماني ويقولوا له باللي علاش قلت لنا باللي منافقين، ويسبوا فيه باللي انت هو المنافق الاول وما على باليش، ويهضروا له على التربية. مشكلتنا احنا الجزائريين، ونبدا بنفسي، مشكلتنا احنا الجزائريين حنا نبروفوكو انسان، نستفزو انسان، نتمسخروا بانسان، نبهدلوا بانسان، وهذاك الانسان نهار اللي ريبوندي على روحه، parce que هو تاني انسان وعنده الحق باش يرد على روحه، alors نبداو نهضروا على التربية والاخلاق ومنا ومن هي. اذا توسوستوا نتوما من قال هما منافقين، ça veut dire فيكم نتوما باللي منافقين. سليماني يبقى un grand joueur، احب من احب وكره من كره. سليماني منتوج محلي، ما صنعتهاش فرنسا ولا الالمان ولا الانجليز، صنعتها الجزائر، وبرهن باللي المنتوج تاع الجزائر يقدر يوصل. وباش يلعب في البرتغال ولا باش يلعب في الانجليز، ça veut dire السيد عنده والسيد تاكل على روحه. بصح انتوما ما عندكمش ثقافة انه les équipes هادو يربحوا ويخسروا، انتوما دائما باغيين هاد l'équipe nationale toujours تربح، parce que انتوما ماشي ناس تاع football. وجاي تهضر لي على ال football وتهضر لي على التربية والاخلاق، ومن انتوما اصلا شعب معقد، شعب مريض. وانا مع سليماني وتحيا سليماني، هذه هي اللي نقولها لكم.